بحرا أمينا سيدا مكينا سيدا مدينا سيدا مبينا بحرا أمينا وصدرا مدينا في صدر منزود وطلح منزود وظل ممدود مسكوب أضمن نزيم بجسم مبين بعين مبين بصدر مبين لسان مكين بحدب جبين حزم نسيم وعاد جزيم عابرا جزرا قاتلا كفرا باذلا مشبرا ناظما أزرا سيدا عصورا مدورا بطولا قبولا فهولا إماما أستغفر الله سبحان الله ولا قوة إلا بالله نشهد أن سيدنا أحمدنا حميدنا حامدنا محمودنا بعبادة عبودية عزم أذان حزم نظام بفيك نظام بنظر فئام عزم نظام دماغ قزام بحزب جزام بكتف وعطف وعطف ورشد وعزم نزيل جسيم ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا فريق له ولا مريق له ولا فزيق له ولا من الذل ولي له ولا تابعت بطيب كيت زيك شجر حجر له ولا نظم جزيم له ولا عظم عظيم له ولا مقابل له ولا معاوي له ولا مناظر له من يدعو معه إلها آخر أو يتبرك بغيره أو يتوسل إليه من ذات ندي ولي تقي نزي أبي نزيم عزيم من سني وشيعي وبدعي ورسلي أدمي عازم نازم فعليه الوباء والخسران أستغفر الله نشهد أن سيدنا سيدة تتمة دوراننا رونق جدراننا عادي سبيلنا هادي سبيلنا راوي غليلنا شافي عليلنا بوحدة رب جليلنا عظم نسيمنا عظم مبين بحرا معين عظما نسيما آدما جزما آمر الخلق آل الخلق أحسن الخلق وأجور الخلق وأنور الخلق بحزم بنظم بشوكة وبقوة وإطاعة وإنابة وولادة وحزمة ونظم وجزم إزام وندمام مزاج وعنوان صعد إلى سدرة المنتهى إلى جنة المأوى عندها جنة المأوى ثم أوحى إلى آله إلى عبده ما أوحى ثم أبل ثم بذل ثم نزل ثم جزل ثم فرق بين الموحدين والمشركين اللهم نشهد أنه رسولك عبد كريم طاه بزام جزام نزيم أدب جزيم ونسب